السلام عليكم خاوتي احبابي، راك حاب تشوف الواقع كي داير؟ شوف الواقع، تبعني. السلام عليكم، هذا نداء للشعب الجزائري. والله غير يا خوتي كيما درت ما لقيت حل، والله ما لقيت حل، ما قدرتش. راني حايب نداوي، راني حايب نبرا ان شاء الله. والله غير عييت. ان شاء الله هذا ال message لعبد المجيد تبون، ان شاء الله يتكفل بيا. وماني طالب والو، راني طالب نداوي، هذا ما كان برك. والله غير عييت، ما لقيت حتى حل، وصحتي هاي غير تزيد تروح، ما نجمت ندير والو. خاوتي ان شاء الله توقفوا معايا و partagez الشعب الجزائري. هذا اخر فيديو، ان شاء الله، ان شاء الله ت partagez وهما يلحق العبد المجيد تبون، ان شاء الله يتكفل بيا. وهاي لك شو يدي، شوف عييت يا ملي كان في عمري 15 سنة وانا نتعب مع المرض. ما عشت حياتي، ما لعبت كي الناس، ما قريت كي الناس. المسكين عنده قصر كلاوي، يعني مرض من الكلاوي، راهو يضبح، عنده تقريبا عام ولا عامين هو يضبح ويعيط ويناشد ويتألم ويصرخ ويقول يا ناس عاونوني، ديروا لي opération. من قوة التعب تاعو مسكين ولا يطلب الموت، ولا يطلب الموت. عشان يطلب الموت قال خلاص عييت واستسلمت، راني نستنى في الموت ديني خير. لكن هذا ماشي شارلومونتي ولا شابه صباح ولا كارولين ولا نوال ولا شابيلو. هذا هو اسمه رضا مسكين، هذا هو اسمه رضا، طفل شاب زوالي، ولا واحد عيط له ولا واحد سأل عليه. وما تشوف البلاطوهات يجيبوا التافهين بالملايير ويقول لك نغيروا الواقع. انا نهضروا على الواقع في المسلسلات اللي يصرفوا عليها الملايير، واكبر جامعه واكبر استاد واكبر من عارف شكوبي وما عارف وشنو. والطفل مسكين كيما هذا نشوفه مسكين، اقسم بالله ما فطرت، غير دائما نتبعه مسكين، العين تشوف القلب يتمنى. وذا واحد يا اللي تقول انا رايح للحج باش يقول لك الحاج، يا اللي مكدس في الملايير مخبيها في الدار، يا اللي شاري طوموبيل باش تبين روحك شاريها cadeau، يا اللي مانيش عارف، واحد ما كاش يتكلم عليه مسكين. علاه مسكين؟ علاه؟ كاين ماشي غير حالة تاع رضا، كاين ملايين الوف، يعني باش ما نكبرش حالة، مئات والالوف اللي كيما رضا. اخر كيما يقول لك هذا نداء تاعو، يقول لك نراسل رئيس الجمهوريه، وان شاء الله الفيديو يلحق الرئيس الجمهورية ان شاء الله. هذا ما كان، خلوا رئيس الجمهورية يشوف، خليه يشوف الحاله، خليه يشوف الواقع. ما تعطوش التلفزيون واش تنشر تاع 8، خليه يشوف الواقع، يشوف لي رضا ولي مئات والالوف كيما رضا، خليه يشوف لعل ولا عسى يلحق الصوت تاعو ويداويه ويصوب الطفل هذا. وممكن جدا والاكيد راح يدير حاجة للبلاد زياده، يبرى ويكبر ويقرا ويكمل قرايته ويولي شيء عظيم في الجزائر ومؤثر في الجزائر ويدير حاجة للجزائر. علاش مكوبينو كاع الصوت تاعو؟ ان شاء الله خويا رضا، ان شاء الله تبرى، وان شاء الله صديق يلحق رئيس الجمهورية ويلحق للمسؤولين الكبار وتروح تداوي ان شاء الله هكذا. لكن رساله، رسالة الى كما يقول لك حراس المعبد وامون اللي في البلاطوهات، هذا هو اللي تجري به، هذا هو يجيب البلاطوهات باش كما يقول لك يلحق صوته هكذا. تحية الجزائر الدولة والشعب. ما لقيت ما نهضر، شفت الواقع، جيب انت اي مسلسل ترمي عليهم بالملاير باش تقول لك نهضروا على الواقع، او الواقع وراه. السلام عليكم. نقول لك كلمة ونكوبي حديث ربي عز وجل، وش يقول لك؟ من احيا نفسا كما احيا الناس جميعا، ومن قتل نفسا كما قتل الناس جميعا. هذا وش حنقول لك رضا خويا، ربي يشفيك ان شاء الله، والله يعافيك، وطهور ان شاء الله، وصبر جميل، والله المستعان.